يا ترى هالمطعم غالي ولا رخيص؟ كم برغول بدك تكلفني هالاكله؟ بس والله بعيته شيء ثقيل هالمطعم، مكلف كثير. سيدي هلا بنزل باكل وبعبي بطني شيء دراسي، ما شاء الله مليان المطعم، بيلتهوا بالزباين وانا ببلص. يا فكيك والله نقشت معك يا ابو نجيب، نقشت. شو بدك تاكل سيد راسي؟ قشه سيد راسي، قشه. يا سلام على قشه، احلى صينية قشه لاب نجيب. شو ها؟ يا سلام والله نقشت معك يا ابو نجيب، نقشت. فوت فوتك ابو نجيب، سلوت سلتك. نمر ابو نجيب، نمر. خزيني حالك وظبط لي. يا سلام يا سلام، يا ابو عمر. ابو عمر شكله مو مبين سيد راسي. يا فكيك يا سلام. وين سيد راسي؟ كمشتي. شو ها؟ فاتورة سيد راسي. كل هاي؟ لك كل هاي بوشك على الكاشير القوام. يا لطيف يا لطيف. لا لا خليه يموت احسن لي، اذا بموت احسن لي. شو عم تحكي انت؟ لهونيك سي... يا لطيف. قوم سيد راسي على حسابي يستر عرضك. يا سيد راسي يا سلام، يا عيني علي من الاول سيد راسي من الاول. لا حلو.